هادي تاني مليحة، نشري هادي، نشري تاني blanc، blanc تاني مليحة، يعجبوني بزاف، تخاف توسخها يا عمري. لازم هذا تاني، بصح علاش؟ يا عمري حبيتها تكون هاد la couleur زرقاء، parce que انا بنت ملبسهاش الازرق، impossible. هذه حبيتها يا عمري. ندي هادي وهادا. Bon، c'est obligé parce que des fois بغي نغطيها، بصح ماشي زرقاء غاز خير. هذه كروسة عجبتني parce que فيها كل شيء، فيها هذه كاع نتنقلها، وهذه نجر باش نشعل انا وياها. بصح ما فهمتني ال rose مع ال bleu علاش ما يديروش كاع ال rose؟ ها voilà، ما نبغيش بلاستيك parce que بلاستيك فيه يديرو فيه البكتيريا، نبغي الزجاج، الزجاج ما فيهش الواس ونسردوك تاع الزجاج. على بالكم بلي لقيت غير تاع البلاستيك القرع. Please حبوك صوتولي، est-ce que نشري تاع الاخر زداج ولا شي بلاستيك؟ اللي تعرف وعندها خبره تقولي please. هذه بعداك نسي obligé باش ندوش لها. هذه تاني مليحة، نشري هادي، نشري تاني blanc، blanc تاني مليحة، يعجبوني بزاف، تخاف توسخها يا عمري. لازم هادي تاني، بصح علاش les couleurs دايرين هاكا كزك؟ Voilà، هادو شابين. بصح هذه cute ياك، جاية صغيرة ومعدومة. لا بصح بغيت انا هذيك فوقاني باش نريحها parce que ال rose non، خرجت مش عارفة، تلفولي صراحة مشابين هنا بزاف. خاصني الرياقات، حنا نقول لهم هذه الرياقات نديروهم باش ما تقلصش. حنا كي شغل كي تريق نقولها ما تقلصش. ما الزرقات انا بغيت ندي rose شابين ياك، ندي 5 3 4 5. OK يا اختي ما قديش الدوخه، بعدا كي نحوس غير نحط نجمع واحد الدوخه راهي فيا، راني غير ننهج يا لطيف الله. انا نموت على قهوة تاع ستاربكس، donc ما لقيتش نشري قهوة، شربت غير jus ça y est. انا نموت على القهوة عاوجيانه، طب كي متوحشتها. Thank you. وعلى خير. وش بغيت نقول لكم؟ Merci beaucoup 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 كاع اللي قال لي شي كلمة مليحة، merci beaucoup كاع اللي قال لي شي كلمة ايجابية، واللي ما يحبنيش الله يسهل عليه، I don't care تاني، ما عنديش كاع مشكلة. بصح يا ريت يعني تحبوا بعضكم بعض، parce que راه كاين ناقص حب بزاف في هذيك البلاد. لازم حب، يعني لازم تتعلموا الحب، ولا معليش تقراو على الحب، ولا مش عارفه، ناقص شوية حب في ديك البلاد، شوية حبوا بعضكم بعض، ماشي كاع à ce point كاع داك الكره، non. C'est grave، يعني كاين شي ناس تحير. المهم شبيت نقول لكم ال palette دوكا اللي صورتها لكم دركا، ال palette تاعي تلقوها في فرنسا، راهي spéciale في فرنسا. كونتاكتو هذه la page، تلقوها في فرنسا، même كاين rouge à lèvres وال fond. المهم تاني تقدروا تكوموندو كاع هذا الشيء من ال site www.jadohbib.com، يبعثوا لكم لكاع العالم، برك دخلوا تما.